دعيني دعيني يا روح الربيع، أهديك حبات قلبي في أروع قصيدة، وأرى عيناك وطني الثاني، وأسافر في مواني عشقها البعيدة، وأعيد في حضرتها كتابة تاريخي، وفي مقلتيها تنبت أحلامي البكر الوليدة. دعيني أرسم وجهك كل صباح بالطبشور، وأزين شعرك بتاج من فرحة جديدة، وأقضي عمري طفلا في خلاياك، وأسميك أيقونة عشقي بنجمة الشريدة. دعيني أقرأ بإحساسي تفاصيل أيامك، كلمة كلمة وحرفا حرفا، كما أتصفح الجريدة، وأقطف من رحيق راحتيك كلمات استثنائية لم نعهدها فريدة، وأسكب هواك في حنايا روحي، وأترك قلبي يطرق أبوابك العنيدة. فهلا مديني بقبس من نور عشقك، وامنحي الأحداق عمرا وأعواما سعيدة. سأوصد أبواب قلبي عليك، وأداعب شفتيك العنيدة. والآن الحيرة تتيه بقلبي كثيرا، حينما حاولت أن أنهي القصيدة. دعيني كلمات الأستاذ محمد عبد المنعم، إلقاء رحاب عصمت شاعرة الشاطئ.